الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن إن الذين سبقت لهم منا الحسنى إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم
يمسهم خالدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا وعدا علينا إنا كنا فاعلين وعدا علينا إنا كنا
آمنت بالله صدق الله العظيم. हमारी वीडियो को लाइक करें। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल गौरी फॉर यू को सब्सक्राइब करें। बेहद शुक्रिया।